القفطان عندنا أنواع، عندنا أكثر من 23 نوع من القفطان. ناري قفطان القاضي وقفطان البي وقفطان الداي والقرنفلة والبهجة قويتي والمحيرزات وغيره من القفاطين. غيرهم الكثير ساهموا في هذا الإنجاز. حذري. توزيعات قدمناها على شكل الطربوش، وتعرفوا الطربوش كان موجود في الجزائر وفي كل مناطق اللي كان فيها الوجود العثماني. شمال افريقيا تقريبا كلها. هناك طربوش تونسي جزائري المغربي يختلف نوعا ما نوال. لكن التونسي والجزائري احنا جبناه من عند العثمانيين للمغرب، انتقل عن طريق الجزائر. شنو هي؟ عاودي للمغرب انتقل عن طريق الجزائر. مرحبا بكم. دابا قولوا لي واش القفطان مغربي ولا جزائري ولا تونسي ولا ليبي ولا تركي ولا سميتو؟ فنط واحد الجدل في مواقع التواصل الاجتماعي، ومنها هذا الموضوع اللي غادي نجبدو على واحد انستغرام، واحد الجزائريه من انستغرام ما عرفتش دار، قالت لك اسي لا لبسات واحد ما عرفت شنو هذاك شوميز ولا كدا ولا وقالت لي قفطان، ما قادراش تفرق بين القفطان والتيشيرت والشوميز ديال النعاس ولا بيجامه ولا ما عرفت. هذاك العجب اللي لابسه ماشي هو القفطان. هنا اش دارت؟ لبساتو وخرجت للدور سميتو تتسول الطواركه اجانب كدا سميتو اشنو هو هذا، اللي تيقول لها هندي، كاين اللي يقول لها اسيوي، كاين اللي تيقول لها ما عرفتش هذاك العجب لابسه يعني، وهي تتقول لهم بلا هاد القفطان الجزائري. والمصيبه الكحله ديال هاد الانستغرامور اللي دارت هاد الشوهه في راسها انها تقدات من السيت مغربي وجاها من المغرب داك سميتو اللي لابسه اللي سماتو هي قفطان، وداك ماشي قفطان، هذاك تا يلبسوه العيال تاع عندنا بحال الصباحيه ديال العيد ولا كذا، يعني تلبس هادي. اما القفطان بنوريكم القفطان اشنا هو منين تجي المغرب لبسكوا القفطان حقه وطريقه. فهنا هذاك السيت منين عرف هذيك الواقعه فدار واحد الشوهه شوهوها عالميا ووروها بان هذاك الشيء اللي لابسه راه ديال المغرب، القفطان مغربي. وحتى المشكله هما تيتغناو بها. منين جاك القفطان، منين جاك الورانيه، منين جاك من الرباط هما تيقولوا صداع ديال صداع الماطر هما تيقولوا انهم جاتهم من تركيا. الدوله العثمانيه ملي كانت حاكماهم انها جاتهم من هذاك القفطان وجاتهم هذاك الطربوش اللي عندنا الاحمر غير سيدي، هذوك من الدوله العثمانيه وخداوهم من المغرب من الجزائريين. منين مشاو العثمانيين ولاو ديال الجزائريين تيصنعوه وخداو المغاربه. اجي نشوفوا العثمانيين اش تيقولوا الطواركه تيطلقوا على ذاك طربوش الفاسي، لان قائد منهم عثماني جا لفاس وعجبو داك الطربوش ولبسو قيسو وصلى بهم ما طاحش بحال العمامه، فتعجب بيه ودا منو كميه كبيره ودا لتركيا وبدا تيلبسو الحاشيه والخدم والوزراء وكذا، كلشي تيلبس هذاك الطربوش وتيتسمى الطربوش الفاسي. لحد الان تمشي تقول لهم هذاك الطربوش الاحمر ديالنا تيقول لكم الطربوش الفاسي. احنا جبنا لكم المصدر ديالو منين جا. زيد عليك القفطان فهو معترف به دوليا في العالم كله، عارفين بلي القفطان مغربي اصيل، ومنهم الجزائريات اللي تعلموا على يد مغربيات وتيصنعوا القفطان على الطريقه الرباطيه والفاسيه وزيد. يعني عندنا اختلاف حنا في المغرب في الصناعه، كل منطقه باش تصنع القفطان ديالها وتيتجمعوا في السميات. هذا قفطان، هذا سوميز، هذه تحتيه، هذه عبايه. يعني عندنا هذاك الشيء منظم. هما عندهم كلشي قفطان محلول من تحت قفطان، من الفوق قفطان، نصكم قفطان، كلشي من عندهم قفطان. يعني بغي يديوه صحه، هذا القفطان بغي يديوه صحه وبغي ينتسبوه ليهم، وراه قدموا كما قلنا داك النهار قدموا
اليونسكو باش يتسجل بسميتهم، ولكن المغرب لهم بالمرصاد تقدم شكاية بأن هذاك قفطان مغربي، وعندنا في التاريخ وعندنا وثائق وعندنا الله باش نثبتوا بأن هذاك القفطان مغربي، ماشي عثماني كما تقولوا، وماشي طربوش عثماني. كل شيء دخل من فاس، العاصمة التقليدية الصناعية التقليدية ابن عناد قديما عنكم وعن العثمانيين وعن كاع دوك اللي تقولوا مصادر ديالكم. فاس أعرق وأقدم مدينة في الصناعة التقليدية في كل شيء، البلاغي باش تلقى فاطمة الجلالب اللي بغيتي. وهاد الانستغرام اللي دارت هاد الشوهة، فكانت جات المغرب واستقبلوها استقبال وجايه، وكاين واحد الفيديو ما عارفهاش سامعه بهذاك الشيء وناضت بغات دير هذاك التحدي، سامعه بلا كاين شي حاجه سميتها القفطان كذا، وناضت لبسات وتقول قفطان جزائري، في الحين انها جات المغرب وتخربقات. السيد اللي باع تيقول له واش بغيتي تكشيطه ولا قفطان ولا سميتو، هي تخربق. حنا راه ما عندناش شي حاجه سميتها قفطان، قفطان راه باين، تكشيطه راه باينه. وهذا الشيء غادي نديرو في الموضوع ان شاء الله بالتصاور وكل شيء وبادله باش يخويو راسهم من هذاك. شوفوا لكم شي حاجه اللي تخنشلوها من غير القفطان والجليج وكذا، هذاك الشيء راه باين، هذاك الشيء راه ما غاديش نحيدو. التاريخ تيشهد والناس ديالكم تيشهدوا، والناس الكبار عندكم راه رجعوا، الناس الجزائريين الحرار الاحرار الكبار اللي عارفين بلا الصناعه التقليديه قفطان جلالب كذا سميتو البلاغي طرابش، راه جايين من فاس، جايين من المغرب وتعلموا نصنع الجزائريين على يد المغاربه. وكانوا تيجيو لفاس، كانوا تيجيو في قوافل، كانوا تيجيو كلشي باش ياخذوا الحرفه وياخذوا سميتو. كاين ابداع. حنا عندنا اللي عنده 100 اكثر من 100 عام هو باقي لحد الان تينتج الزخرفات ديال الجليد اللي نتوما واحلين فيه، هو باقي لحد الان تيطور عبر قرون، سميتو عبر سنوات اكثر من قرن. عنده هو تيطور الجليد المغربي بالهندسه والزخرفه ديالو، وتيوثق داكشي باش ما يدير حتى واحد كاع الزوقات موثقهم. ما عقلش مشى ليا السميه ديال هاد الحاج اللي من فاس الله يطول الله عمره فيه، يعني هو تينتج وتيطور الجليد التقليدي المغربي الفاسي، وتيوثق داكشي باش ما يدير حتى واحد. فإلا بغيتو تخنسلو شي حاجه، خنسلو شي حاجه اللي تفهموا فيها. فلا يمكن انك باغي تخنزل القفطان وما عارفش وما تتميز وما عارف بين هذا وهذا. فحاول تبحثوا، حاول راه الا بحثتوا تعرفوا بلا لا علاقه لكم باللباس. الا بغيتو تعلموا نسياتكم المغاربه كيفاش تفرقوا بين اللباس، باش حتى الا بغيتو تخنشلو تعرفوا اين بياسه اين موديل غادي تخنشلوه وتدعيو بانهم جزائري. وتا من الغباء ديالهم اليوتيوبر والغباء ديال هذوك اللي زعما تيبغيو يدافعوا على شي حاجه التراث ديالهم ما عارفينش دابا مقيدين. حنا الحمد لله اليوتيوبر ديالنا تيتطوعوا تيدافعوا على القفطان وتيدافعوا على كل شيء، هي حاجه مغربيه بدون ما الدوله تدخل، بلا ما تعطينا ولا تجي تقول لنا شو. ما عارفين التاريخ ديالنا وعارفين كل شيء ديالنا مضبوط وتنظم.